قال لك هذا واحد الكلب مكلخ غادي وسط الطريق وما حاسب حتى واحد. واحد خينا جاي بالطوموبيل ويضربو الكلب، اغمي عليه. مول الطوموبيل غيهز الكلب ويديه عند طبيب بيطري. هذاك الطبيب البيطري دق ليه برا ديال البنج وهو يصوانيه. منين صواناه دخلو لواحد القفز ديال الكلاب. دازت واحد الساعتين الكلب هو يفيق. فاق هو يلقى راسو في داك القفز ديال الكلاب وهو يقول ويلي، واش هذاك مول الطوموبيل اللي ضربت مات وجابوني للحبس؟ قال لك هذا واحد مشى معروض للعرس وما داش معاه المرأة، يا مشى مفركس. ايوا جلسوا عليه شي بنات في العرس، و costume هذاك ومكانة هذيك وريحة هادي داير، وجات معاك ديك المشطة. ايوا سالا العرس وجا لدارو، يا تيعاود لها، تيعاود لمرتو، واجي نقول لك اش كانوا تيقولوا عليا البنات في العرس، راه تيقولوا لي costume هذاك، مشطة هذيك، مكانة هذيك. والسيدة تتحرق لداخل وهي تقول لي هما قالوا لك حتى شي حاجة خايبة عندك، هو يقول لها والله ما هضروا عليك ولا دواو فيك. قال لك هذا واحد بنى واحد الدار وبناها على شكل دائري. ايوا المهم كمل ال finition، كمل الصباغه، فرشها، ويقول غنمشي نجيب الوالدة ديالي باش تشوف الدار تعطيني الراي ديالها. ايوا فعلا جاب مو، دارت في الدار عجباتها، ولكن بقى ضارها راسها. وهي تسولو، ولدي وين نسولك علاش بنيتي الدار على شكل دائري؟ هو يجاوبها قال لها باش نهار نتزوج وتقنط ليا المراة ما تقول لياش راك حابسني بين ربعه الحيوط. قال لك هذا واحد الطالب تخرج معلم وما يعينوه، اول ما عينوه عينوه في بئر نزاران. ايوا داز 3 سنين طلب الانتقال وما يحولوه تاني لبير جديد. ضرب تاني واحد 3 سنين ويقول راه نطلب الانتقال لعل يقربوني للمنطقة ديالي، وما يحولوه تاني لبير العين. والسيد هو يتقلق وهو يكع ويقول غادي نمشي لمديريه التعليم ونشوف تانا المدير نطلب على راسي ونشكي. فعلا وصل لمديريه التعليم قال لهم بغيت نشوف المدير، قالوا ليه دخل. دخل عند المدير ويقول لي الله يجازيك بخير، واش انا دابا فين ما طلبت الانتقال تتحولوني لبلاصه فيها بير بير بير، واش انا بنت لكم دلو على البير اللي خوات صيفطوني ليه؟ قال لك واحد السيد مبلي بالقمر، يلعب التيرسي يلعب اللوطو اللي لقاها، ومرتو في راسها تيلعب القمر. واحد النهار هو يربح 500 مليون ويقول نمشي نفرح المدام ديالي. ودخل للدار وعيط فاطمة فاطمة وفرحي فرحي راه راجلك ربح 500 مليون. السيدة عا سمعت 500 مليون وهي طيح بسكته قلبية ميته. ايوا نزل تيقلب فيها لقاها ميته، وهو يقول سبحان الله الخير منين تيجي تيجي مرة. قال لك هذا واحد قال لمرتو غندير انا وياك واحد الجمعية. هي تقول لي كيفاش هاد الجمعية؟ قال لها غتفيقي في كل صباح غتبوسيني نعطيك 5 دراهم وغتبقاي تجمعي حتى لاخر الشهر ونحسبوا شحال جمعتي. ايوا فعلا تتفيق كل صباح تتبوسو تيعطيها 5 دراهم. لاخر الشهر هو يقول لها جيبي دوك الفلوس نحسبو نشوفو شحال جمعتي. ايوا جابت لي الفلوس تيحسب وهو يلقى 300 درهم. قال لها كيفاش انا راه ما فهمتش، راه normalement خصها تكون عندك 150 درهم وهنا انت راه عندك 300 درهم. قالت لي على ما فراسكش راه عبد الرحمن جارنا دخلتو معنا في الجمعية. النكات ديال هاد الحصة سالاو، كنتمناو تدعمونا وتشجعوا القناة ديالنا باش نبقاو نجيبو لكم ديما الجديد. الى اللقاء في نكت جديدة مع قناة رياضة سياسة وفن.